هزمت فنلندا، وهي دولة تبلغ مساحتها 330 ألف كيلومتر مربع فقط الاتحاد السوفيتي الذي كان متفشيا في ذلك الوقت. حتى ألمانيا لم تستطع الحصول على أي فوائد. واليوم سوف تتحدث فايرباو عن القوة العسكرية لفنلندا. في تصنيفات القوة العسكرية العالمية لعام 2022 احتلت فنلندا المرتبة 59 وهي أيضا المرتبة الثانية بين 198 دولة في العالم. بالطبع لم يتم تصنيع هذا الترتيب من فراغ بواسطة النقطة فايرباو. إنه ترتيب مؤشر القوة النارية العالمي نقطة DFB. DFB هو أحد أشهر التصنيفات العسكرية وأكثرها موثوقية في العالم، وقاعدة بياناته تجمع بشكل أساسي معلومات عن جيوش مختلف البلدان في العام، ثم تحليلها وتلخيصها. طريقة تقييمها معقدة للغاية، فهي تأخذ في الاعتبار أكثر من 50 عاملاً مختلفاً بشكل شامل، وتحصل على درجة مؤشر القوة النارية التي تعكس تقريباً القوة العسكرية لدولة معينة وفقاً لنتائج الخطط ذات الصلة، وهي أيضاً عادلة. يرجع السبب في أن القوة العسكرية لفنلندا قوية نسبياً إلى حالة عدم اليقين المحيطة بالاتحاد السوفيتي وسلسلة النزاعات العسكرية. لذلك حتى بعد تفكك الاتحاد السوفيتي لم ينخفض بناء الدفاع الوطني. ينص القانون الفنلندي على أن الرجال الذين تريد أعمارهم عن 18 عام إلى الخدمة العسكرية لمدة 6 إلى 12 شهراً، وإذا لزم الأمر يمكن للحكومة الفنلندية تعبئة قوة احتياطية مدربة عسكرياً قوامها ما يقرب من 500 ألف في فترة قصيرة من بين الجيوش الثلاثة البحرية والبرية والجوية. ننظر أولاً إلى العمود الفقري لقوة الدفاع الوطني، القوات البرية. يعتمد ذو القوات البرية لفنلندا على المنطقة العسكرية. تم تجهيز القوات البرية ب200 دبابة و100 دبابة ليبرد 2A4 ألمانية الصنع و100 دبابة ليبرد 2A6 ألمانية الصنع و212 مركبة قتال مشاة، معظمها مركبات قتال مشاة BM بشرطة 2 ومركبات قتالية مدرعة من طراز النقطة CF-90. تعد إمكانية التنقل التي توفرها مركبات القتال المشاة وغيرها من المركبات الآلية أمراً بالغ الأهمية الاستراتيجية فنلندا الدفاعية المتعمقة. يمكن أن تمكن القوات البرية الفنلندية من تحقيق عمليات مغرية متنقلة وجذبت العدو إلى التضاريس الوعرة في فنلندا. ثم تقوم القوات الإقليمية بمضايقات واستهلاك. فيما يتعلق بالدبابة الألمانية ليبرد 2 ومركبة المشاة القتالية فاصلة CF-90، فقد تحدثت فايرباو بتغطيتها بالفعل من قبل، لذلك لن أخوض في التفاصيل هنا. باختصار، يمكن أن يلبي أداء الاثنين الاحتياجات القتالية للجيش الفنلندي. سنلقي اليوم بشكل أساسي نظرة على القوة الرئيسية للدفاع الجوي الميداني الفنلندي، وهو مدفع ليوبرد 2 المضاد للطائرات ذاتية الدفع. يقال إن المدفع المضاد للطائرات ذاتية الدفع ليبرد 2 طورته فنلندا، ولكن يجب أن يكون الجميع قادراً على أن يفهم من الاسم أنها نسخة مقسمة. يتكون من شاسية دبابة ليبرد 2A4 الألماني ونظام دفاع جوي موركس من البريطاني، والذي تم تطويره من قبل شركة موركوني إلكترونيك سيستمز كامباني البريطانية. وتشمل المكونات الرئيسية البرج ورادار الدفاع الجوي موركوني 400 ومدفعين رشاشين سويسريين. وغني عن القول إن شاسية الدبابة فاصلة ليبرد 2، فإن ليكون السويدية هي المدفع المضاد للطائرات ذاتي الدفع الأكثر استخداماً في العالم. وجميع تكنولوجيا المدافع المضادة للطائرات من عيار 35 ملم في العالم تقريباً هي من شركة ليكون السويدية المجهزة بأنظمة الدفاع الجوي البريطانية. يكون المدفع المضاد للطائرات ذاتي الدفع ذو أداء فائق، إلى جانب المركبات المدرعة والدبابات لتلبية احتياجات القتال الفنلندي على التضاريس. ويمكن أن يسمى تسلحها البري قوياً جداً، لكن قوة الجيش ليست عاملاً حاسماً. في الحرب الحديثة ستؤثر قوة القوات الجوية على اتجاه النصر أو هزيمة الحرب البرية. فنلندا لأنها يمكن أن تحتل المرتبة فاصلة 5.9، فهي تثبت أن قوتها الجوية على ما يرام أيضاً. على الرغم من أن القوات الجوية الفنلندية ليست قوية جداً، إلا أنها معروفة أيضاً بمهنيتها العالية والفعالية القتالية القوية، حيث يبلغ إجمالي قوتها حوالي 4400 شخص، مسؤولة عن يقظة الأراضي الفنلندية في وقت السلم، ومهمة تنفيذ عمليات الطيران في زمن الحرب. ومقاتلتها الرئيسية هي F-18 الأمريكية هورنت التي يبلغ عددها حوالي 60. كمقاتل قياسية تابعة للبحرية الأمريكية، لا ينبغي الاستهانة بأداء هورنت، وطولها 17 متراً والوزن الفارغ 10 أطنان، واستخدام 2 من محركات F-404 التوربينية بعد الاحتراق. أقصى سرعة طيران هي 1.8 مخ، وهناك 9 نقاط تثبيت للأسلحة على جسم الطائرة، ويمكن أن تحمل صواريخ جو من سلسلة AIM.
وصواريخ إدجي شرطة 8-4 المضادة للسفن وصواريخ إدجي شرطة 6-8 جو أرض. بالإضافة إلى ذلك هناك طائرات تدريب مقاتلة من طراز F شرطة 1-8 دي وطائرة نقل تكتيكية فاصلة C شرطة 295M، والتي يمكنها نقل 71 جنديا أو 50 مظليا أو 27 جريحا على نقالة. ويمكن لطائرة النقل أيضا نقل المركبات العسكرية الخفيفة وغيرها من البضائع. سعة تحميل قصوى تصل إلى 9.2 طن. وهناك أيضا طائرة هجوم إلكتروني بعد تركيب مجموعات الحرب الإلكترونية بواسطة طائرات النقل فاصلة C شرطة 295M. الجدير بالذكر أن فنلندا اشترت أيضا مقاتلة الشبح الأمريكية فاصلة F شرطة 3-5. في أكتوبر 2015 أعلنت وزارة الدفاع الفنلندية عن إطلاق برنامج فاصلة نايت شاكس من كست وتيفون وإف شرطة 1-8 إف سوبر هورن وإف شرطة 3-5 لاختيار جيل جديد من الطائرات المقاتلة ليحل محل إف شرطة 1-8 القديم قليلا. والنتيجة بطبيعة الحال ليست مفاجئة. فازت إف شرطة 3-5 بميزة مطلقة في ديسمبر 2021. أعلنت فنلندا أنها ستشتري 64 طائرة من طراز F-35S، والآن مرت بموافقة وزارة الخارجية والكونغرس الأمريكيين، وتم توقيع عقد الشراء رسمياً. ويبلغ السعر أيضاً 9.5 مليار دولار، بما في ذلك الطائرات المقاتلة وأنظمة الأسلحة الداعمة ذات الصلة، بالإضافة إلى جميع تكاليف الصيانة الأرضية في غضون 4 سنوات من التركيب. ووفقاً للعقد سيتم تسليم أول مقاتلة في عام 2027 بحلول نهاية عام 2030 لاستكمال التركيب. بمجرد دخول إف شرطة 3-5 إلى فنلندا سيكون لقوتها الجوية تحسن نوعي، وفنلندا ستكون الدولة الأوروبية الثامنة التي تشتري طائرات مقاتلة من طراز إف شرطة 3-5 من الولايات المتحدة، بعد المملكة المتحدة وبلجيكا وهولندا والدنمارك والنرويج وإيطاليا وسويسرا. بعد الحديث عن القوات البرية والقوات الجوية، دعنا نلقي نظرة على القوات البحرية الفنلندية. بالمقارنة مع القوات البرية والقوات الجوية، فإن القوات البحرية الفنلندية أضعف قليلاً. لا يوجد سوى بعض القوارب الصاروخية وقوارب زرع الألغام، بما في ذلك 4 زوارق صواريخ من فئة هامينا، و4 زوارق صواريخ من فئة روما، و2 زورق ألغام من فئة فاصلة هيمن، و16 سفينة أخرى لحرب الألغام، وما يصل إلى 196 سفينة إنزال صغيرة متنوعة وسفن مساعدة من مختلف الأنواع. إنه فقط لا توجد حاملات طائرات، ولا سفن هجومية برمائية، ولا مدمرات، ولا فرقاطات، ولا غواصات. ليس الأمر أن فنلندا لا تريد أن تتطور، بل فقط أن الظروف لا تسمح بذلك. فجنوب غرب فنلندا يحده بحر البلطيق وخليج فنلندا، وبحر البلطيق هو بحر بري غربي تبلغ مساحته 420 ألف كيلومتر مربع فقط، ويبلغ متوسط عمقه 55 مترا فقط. وبسبب الملوحة المنخفضة للبحر، فمن السهل جدا التجمد في فصل الشتاء، خاصة في البحر الشمالي بالقرب من فنلندا، ففترة الجليد السنوية تصل إلى نصف عام. فنلندا والدول المحيطة ببحر البلطيق لا تزال متناغمة، لذلك يكفي الحفاظ على قوة بحرية من آلاف الأشخاص. في الفترة من 1981 إلى 1986 خدمت البحرية الفنلندية 4 زوارق صواريخ من فئة هلسنكي، وكان السلاح الرئيسي هو مدفع بوفورس سريع النيران عيار 57 ملم، بالإضافة إلى 8 صواريخ سوبوربياس 15 المضادة للسفن في السويد. ويمكن تجهيزها بصواريخ الدفاع الجوي قصيرة المدى للرياح الشمالية الغربية لتعزيز قدرات الدفاع الجوي للدفاع عن النفس. لكن قوارب الصواريخ من فئة هلسنكي كانت تفتقر نسبياً إلى القدرة المضادة للغواصات. لذلك صممت البحرية الفنلندية وبنيت في 4 قوارب صواريخ محسنة من فئة روما في فاصلة 1990 شرطة 1992. تجهيز قاذفة صواريخ مضادة للغواصات ASW شرطة 600127 لتعزيز القدرات القتالية المضادة للغواصات. ولأن قارب الصواريخ من فئة روم لم يستخدم تصميم الشبح، اقترحت البحرية الفنلندية على الفور خطة تشكيل فاصلة 2000 واشترت 4 قوارب صواريخ شبح. أي قوارب صواريخ شبح من فئة فاصلة هامين. إنه أيضا الآس الحالي للبحرية الفنلندية. في تصميم الهيكل تعتمد فئة هامين تصميما للتخفي. تم تصميم الصار الرئيسي على أنه مغلق مرتب في جانب السفينة، مع الانتباه إلى قمع إشارات الأشعة تحت الحمراء. وتأثير الشبح جيد جدا من حيث الأسلحة. تم تجهيز البندقية الرئيسية بمدفع سريع من طراز بوفورس 40 ملم، ومضاد للسفينة مخصص لصاروخين مضادين للسفن من طراز سوبوربياس شرطة 15 MK 3 مثبتين على التوأم. والدفاع الجوي هو استخدام نظام صواريخ جوجو
من طراز قاذفة رمح عمودية من 8 قطع من جنوب إفريقيا. في الوقت نفسه هناك أيضا 4 أنواع من 9 وحدات من طراز فاصلة E1 مولز شرطة 920 قاذفات صواريخ مضادة للغواصات لأداء مهمة قتالية أساسية مضادة للغواصات. البحرية الفنلندية هي بحرية صغيرة من حيث السفن، فاصلة لكنها مناسبة جدا لحماية الخط الساحلي المكسور للبلاد. والموقع الجغرافي يجبر البحرية الفنلندية على التركيز على العمليات الساحلية وعمليات زرع الألغام. لذلك فإن الفنلندية البحرية مجهزة حاليا فقط بسفن حربية الألغام، وسفن الهجوم السريع، وسفن حربية الألغام تشمل سفن زرع الألغام، وصيد الألغام، وكاسحات الألغام، وقوارب الهجوم السريع صغيرة ولكنها قوية، ومجهزة بصواريخ مضادة للسفن وأسلحة مضادة للغواصات، وبعضها لديه أيضا قدرات الدفاع الجوي. ويمكن أيضا للسفن حصول على دعم من الصواريخ المضادة للسفن والمدافع الشاطئية لقوات الدفاع الساحلية. سيقاوم سلاح مشاة البحرية أيضا هجوم العدو. سوف يستجيبون مع السفن لحالات الطوارئ ويعرقلون حرية حركة سفن العدو في المياه الفنلندية. وفي زمن الحرب لن تشارك البحرية الفنلندية في معارك السفن، ولكنها تركز على زرع الألغام، على الرغم من أن فنلندا بلد محايد وليست عضوا في أي منظمة عسكرية، إلا أن معدات قوات الدفاع الفنلندية ونظام التدريب يمكن أن يكون جزءا من الوحدات المتعددة الجنسيات، ويهدف أيضا إلى إجراء إصلاحات في هيكل القوات ومعداتها بما يتماشى مع معايير الناتو، مثل حصول هورنت التابعة للقوات الجوية على رابط بيانات الناتو لينوكا 16 الذي يسمح للسفن بتبادل المعلومات مع قوات الناتو. هل تعتقدون يا رفاق أن فنلندا ستنضم إلى الناتو؟ من فضلك اترك تعليقا أسفل الفيديو، نراكم في العدد القادم.